باش نقول المديرين العامين تاع المؤسسات العمومية اش قاعدين تعملوا؟ هزوا ترابكم من فوق الكراسي، اخرجوا اخدموا، اخرجوا sur terrain، اخرجوا شوفوا الهم اللي اليوم الرئيس برك قاعد يقاسي فيه، شنو هو اللي تعملوا فيه؟ واليوم اخزر اي واحد جبان اعمل démission واخرج، انت ماكش قد وانك باش تجيري ولا tu diriges معناتها مؤسسة عمومية. اقلب وجهك، خلي لغيرك، خلي العباد اللي تعرف تخدم، خلي الوطنيين اللي يخدموا. اليوم تلقى نقابي niveau خامسة ابتدائي يحكم فيك، وانت من بعد وانت على شنو؟ انت هاكا على كل الكرهبة وعلى كل بنوات l'essence وعلى كل وهرة. هاني مدير مؤسسة عمومية وانت حكايتك فارغة، انت ما عندكش القدرة وانك يمكن حتى باش تفرض رايك حتى في الشارع، حتى مع عائلتك.